مو عيب على هذا العنصر اللي معاك فتش ام سمعه دايق وبيمنعها انها تفوت تشعشع على ام زكي حبلة؟ الموضوع زاد عن حده كثير. انت السبب يا ام حاتم، انت السبب. لك روحي. لا ابو حاتم، لا، انت انسان مؤمن. انتوا بدكم تسودوا لي وشي مع اخي. الحمى والله ما حكيت يا ابن عمي انك عازم سلفي على الغداء. لك انا حر حر حر. كن ساووا اكلة الكبة. هلا كبة. شو بدك معتز؟ ما فهمت عليك. عم اقول لك. شو بدك؟ شو بصير عمي؟ والله بدي اتجوز انا. شو؟ نفتح الباب من ولا بحاتي. شو؟ نفتح الباب من ولا بحاتي. منين بدك تفتح الباب؟ ولا بحاتي. شو انا انسى شيء بحاتي؟ ما بيضايقك بس بضايق. تكسر احنا. وين ابو حسين؟ تكسر انت ابو حسين، تكسر. وين ابو حسين؟ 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 بس ما لك انه بعد بيتها صار معجب بعد بيتها. شو قلت له بحاتي؟ نص الحارة. اخي انا محب فتح باب ما بابي ولا يرن غير انا الباب فتح بشير. لا يعرف ما بينفتح الباب. مين احنا ابو حاتم حتى نطلع على حرام؟ انا يا اخي كل بيتي حريمات وما بيناسبني حدا يكشف على حريمات يعني.